السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض المحوجه او القرصه الصفراء البورسعيدي على اصولها. معانا هنا 2 كيلو دقيق، معايا التحويجه، معايا حبه البركه، هنا كوبايتين ونص سكر، لسه هزود عليهم تاني ولسه هطحنهم. هناخد كوبايتين ونص زيت، معايا هنا جوز هند انا محمصاه تحميصه سريعه كده، ومحمصه برضو السمسم، رشه ملح ورشه بيكنج باودر او كيك شيف، وطبعا ما ينساش ده العسل. معانا هنحط كوبايه عسل اسود في المحوجة. احنا حمصنا السمسم وحمصنا جوز الهند. يلا بينا نطلع بره ونبدأ ونسخن فرننا ونشوف هنعمل محوجة مع بعض ازاي او القرصة الصفراء. يلا بينا. واول حاجة هنعملها هنا هنحط الزيت في طاسة او مقلاية او حلة نسخنهم. هنسخنه مش هنقدحه. تمام. انا هنا هفضي الزيت وهرجع تاني اقوم مولعه عليه ومولعه الفرن بتاعي علشان يسخن معايا. اهو ده مقدار 2.5 كوبايه زيت على 2 كيلو على 2 كيلو دقيق. وطبعا الزيت ما يكونش ليه اي ريحه، يكون زيت عادي، زيت عباد، زيت ذره. تمام، ما يكونش يعني زيت زيتون ولا حاجه. انا هولع الوقت عليه، هسيبه يدفى وهولع الفرن ونحضر مع بعض المحوجه بتاعتنا او القرصه البورسعيديه. دلوقتي هبدا اطحن السكر معايا في المطحنه والخلاط طبعا اهوت، معلش بقى المنظر الخلاط. هطحن السكر وارجع لكم تاني. وبكده طحنا السكر بتاعنا اهوت بالمنظر دوت، وسيبنا الزيت بتاعنا يدفع على النار. انا موطيه على النار خالص، تعالوا بينا نشوف. بصوا موطيه عليها قوي النار لغايه بس ما يدفى، مش هيتقدح، يدفى بس. تمام. وبعد ما طحنا السكر يلا بينا نجمع حاجتنا ونشوف هنعمل القرصه الصفراء ازاي. يلا بينا. وبكده حطينا مع بعض الدقيق. هنحط التحويجه او المغاد زي ما الناس بتقول عليه، بس احنا بنقول عليه هنا تحويجه. اهو تحويجه القرصه. وهنا جوز الهند، انا هنا محمصه جوز الهند نص تحميصه عشان ما يتحرقش معايا. وهنا حبه البركه اهو، وهشيل منها حبه على جنب كده عشان ارش على الوش. تمام، في حبه اهو منها عشان هرش على الوش. وبرده السمسم هحطه، انا حمصت السمسم ده، السمسم ده احمر، وبرده هسيب منه حبه كده عشان الوش. طبعا ما ننساش الحلال بتاعها رشه الملح ومعلقه البيكنج باودر او الكيك شيف اهو، ده كان كيس فاضل عندي، والسكر. بس السكر انا مش هحطه دلوقتي، هحطه بعد ما احط الزيت. تمام. احنا دلوقتي هنجيب الزيت من على النار، انا طبعا مغطيه عليه جدا ومش هيتقدح زي ما احنا قلنا. تمام، خليكم معايا الخطوه التانية شوفوها معايا. وبكده حبايبي جبنا الزيت اهوت مش مقدوح، يا دوب بس طلع السخونيه اللي فيه وطلع الريحه بتاعته اهو. هنقلب كده بالطريقه ديت، وهنقلب بالطريقه دي كده، وبعد كده هنبسها. انا هنا حمصت السمسم علشان الزيت مش مقدوح. ناس بيعملوه الزيت مقدوح قوي عشان بيحمصوا فيه السمسم، انا لا، انا حمصت السمسم وسخنت الزيت قوي قوي قوي، مش قدحته، سخنته حتى درجه الحراره باينه من هنا اهي، وريحه التحويجه طالعه تحفه. تمام. هنحط السكر دلوقتي. السكر بقى حسب ما انت عايزه، طبعا مش عايزاها مسكره قوي، عايزاها مسكره قوي، حسب ما انت عايزه. احنا هنحط هنا عليها عشان دول 2 كيلو دقيق، حطيت كوبايتين ونص سكر بودر، وهحط كوبايه من نص كوبايه لكوبايه عسل، لسه حسب ما هي تاخد معايا. تمام. انا دلوقتي هبسها زي ما بنبس الفطير. بسم الله الرحمن الرحيم كده اهو دخل كله ببعضه كده اهو، وهبسها كده على ايدي. بصوا اللون بدأ ياخد لون ازاي. نجيب التحويجه من هنا اهو، كله كده بدأ ياخد لون ازاي معايا اهو. وهبدأ ابس العجين بالمنظر ده كده. هبست كل العجين وهرجع لكم تاني. وكده بسيناها بالمنظر دوت اهو. بصوا اللون بيتغير ازاي 180 درجة، والطعم كمان والريحة تحفة تحفة تحفة. تمام كده. هنحط العسل بتاعنا اهوت، العسل
وبرضو هنبس العجينة بتاعتنا، هنحط حوالي كوباية بالمنظر ده كده، ولو عاوزنا نزود هنزود، بس كده. وهرجع ابس العجينة برضو تاني اهو، وهلمها وهرجع لكم. انا كده نقلته في طبق كبير عشان اعرف افركه كويس واجيب اللي من تحت ومن فوق وكله. بصوا كده بقى معايا، بصوا لو ضغطنا عليها هتبقى ماسكه نفسها بالمنظر ده. بصوا ناعمه ناعمه ناعمه، ودخلنا كل العسل فيها بالمنظر ده كده. وهنجيب الصواني بتاعتنا ونفردها في الصواني من غير اي مواد دهنيه ولا اي حاجه اهو. بصوا كده، والله الكاميرا كمان ظلمها. احنا عندنا الصواني اهيت، لازم كده نمسح الصواني. بصوا بقى الصينيه بتاعتنا لما نجيبها هنرشرش كده عشان الطبقه بتاعتنا تبقى قليله، وهقول لكم هنعمل ايه فيها بالمنظر ده. هنعمل الصينيه دي وهنعمل صينيه كمان وهنعمل صاج. ال2 كيلو هيطلعوا معانا كميه حلوه اهو كده بالمنظر ده اهو. جبنا بالمنظر ده الصينيه، ظبطنا طبعا حتتنا اهو. نفرد كده ونشوف السمك بتاعنا اللي احنا عايزينه. طبعا احنا عايزينها رقيقه مش عايزينها عريضه اهو. نفرد كده ونشوف الحته العاليه من الحته الواطيه ونظبط الصينيه بتاعتنا كده. طبعا لسه هنكبسها جامد، دي لازم يا جماعه تتكبس جامد. عندك مكسرات بقى حطي على الوش، عندك حبه البركه وسمسم بس حطي، عندك فول سوداني حطي، بس هي بحبه البركه وجوز الهند حلوه قوي قوي قوي، مغذيه وبتدفي الاولاد في الشتاء. طبعا احنا الجو ساقعه، وبدل ما تشتريها من بره باسعار مهوله، لا اعملي كذا صينيه بكيلو دقيق هيرمي معاكي كتير. على فكره الدقيق هيرمي معاكي كميه حلوه بالمنظر ده كده. هنحط على وشها حبه سمسم برضو وحبه البركه، وبرضه لسه هكبسها. الكبس بتاعها اهم حاجه. وبكده جبنا العجله دي بتاعه البيتزا لو عندك، وهتسوي بيها برضو اهو. بصي بتسوي قوي حلوه، هتسوي بيها، هتسوي بايدك عادي اللي انت شايفاه حلو اعملي بيه. واهم خطوه بقى في كل ده قبل ما تدخليها الفرن هنقطعها. ايوه هنقطعها عشان لما تطلع من الفرن مش هنعرف نقطعها. وده بسم الله الرحمن الرحيم. نقطع كده، جايبالي سكينه خايبه. يلا هنعمل ايه بقى من قله السكاكين عندنا. ونقطع كده على مقاس القطعه اللي احنا عايزينها بالمنظر ده، عشان لما تيجي تطلع من الفرن نقطعها براحتنا. تسهل علينا تطلعها من ايه، من الصاج. هكمل تقطيعها وهوريها لكم. وكده احنا قطعناها بالمنظر دوت اهو. وهقوم ادخلها الفرن، واول ما الطروف تبدا تتحمر هشيلها، ومش هاجي جنبها لغايه ما تبرد خالص. خليكم معايا وانتظروني في مطبخ ميادة وبناتها. وديت بعد اول صينيه ما طلعت. بصوا كده المنظر، بصوا الحوافي. اول ما الحواف تاخد لون كده وفرقت كده تعرفوا اللي هي ما شاء الله ما شاء الله استوت. دي الصينيه الكبيره، وعملنا هنا صينيه وهنا صينيه صغيره وهنا صينيه، وفي صاج في الفرن. دول من 2 كيلو دقيق. 2 كيلو دقيق ما شاء الله طلعوا لنا كميه قد ايه من
من المحوجة او القرصة الصفراء. طبعا الاضاءة ظلمها والله العظيم هي تحفة تحفة تحفة، وما شاء الله صفرها جميل قوي. بس طبعا ديت يا جماعة اللي مش مستوية، ودي المستوية، دي سخنة لسه طالعة من الفرن، واللي هناك دي مش مستوية. فاحنا مستنيين بس تبرد خالص، وبعد كده هنشيلها من الصاج ونقدمها، وبرده هندخل دول الفرن. بصوا يا جماعة في فرق شاسع بين اللي مش مستوية اهي والمستوية. تمام، خليكم معايا لاخر الفيديو، وبألف هنا وشفا. وزي ما انتوا شايفين كده ده الصاج التاني اللي دخل. طبعا هو اتلسع من هنا بس شوية عشان الفرن عندي حامي، بس تاخدي بالك طبعا اهو. وده القرصة اهي اللي احنا طلعناها، بصوا رقيقة قد ايه، رقيقة ودايبة دوبان. بصوا دايبة دوب. ليه بقى الدوب ده؟ عشان احنا بسيناها البس زي بس الكحك بالظبط. بصوا، وادي لسه في صينيتين في البوتاجاز، ودي صينيه اهيت. وبألف هنا وشفا على قلوبكم يا رب، ويا رب يكون استفدتوا معانا بحاجه. وما تنسوش اللايك والاكسبلور، لايكات كتير بقى على مطبخ ميادة وبناتها. وبألف هنا وشفا.